اخوان، الدراري كيسولني كيفاش كنصور بالكاميرا تحت الماء. راه كنستخدم الدراري GoPro. GoPro راه waterproof الاخوان، يعني ما كتدخلش الماء، mais كن éviter انا نخدم بها في الماء هكاك. داكشي علاش كنستعمل هاد ال cache هذا الدراري. هذا كنحلو هنايا، كنخشي ال GoPro من بعد ما كنمسح ال lens ديالها، كنخشي ال GoPro هنا، كنخدم بيد وحده باش نوريكم. كنرجع هذا هنا وكنسدها الاخوان، ومن بعد كنركب فيها هذا الدراري في هاد البلاصة هنايا، وكندير المسمار الاخوان. صافي، وكتبدا تصور بالكاميرا، وهذا كيخليها ما كتغرقش في الماء الدراري. يعني الا كنتي كتصور تحت الماء، يعني في الماء، وطاحت لك الكاميرا، فهذه كتبقى هازاه في الماء، فكتعرفها فين بلاصة كاينه. هادشي اللي بغيت ن partager معكم. هذا هو ال plan الدراري، كيفاش كنصور بها تحت الماء، وتحياتي لكم. يا سلام، هاد البحر الدراري راه غني على التعريف، déjà partagé تو معاكم.